إذا وصلت لهذا الموضع هذه. هذه الصخرة من تحت أقرب من الجهة اللي قاعد تضع حارة اليهود. ديالنا احنا خباب المغاربة. أنا مع اليهود عايش. الجهة المسيحية ديال القدس. The lockdown is Death toll from the pandemic. the coronavirus is still 11 حالة about that deadly port explosion in Beirut. عائلة في حي الشيخ جراح. Сайте, будь ласка, вдома. وعدتك سأعود. وعدت. لأجلك يا مدينة الصلاة أصلي. في بداية القرن العشرين كل هذه المنطقة كانت محتلة من طرف الجيش البريطاني، لكن لما البريطانيين شافوا التوترات الموجودة في هذه المنطقة قرروا أنهم يسلموا هذه الأراضي للأمم المتحدة. والأمم المتحدة من جهتها كانت هي أول من أنشأ خريطة تفرق فيها بين إسرائيل وفلسطين بواحد الحدود مخربقة بالكامل، وقررت أن مدينة القدس ستكون مدينة دولية لا يحكمها أحد. في مشاكل يعني بين اليهود هم طبعا يعني هم محتلين، فهي تعتبر مدينة حساسة ليس فقط على المستوى الجغرافي لكن أيضا على المستوى الديني. في هذه المدينة كانت تعيش أكثر ديانات أهمية في العالم: الإسلام، اليهودية والمسيحية، ويوجد حي أو جهة لكل واحد من هذه الديانات. دابا كنتواجدوا في الحي المسيحي ديال المدينة القديمة ديال القدس. على الرغم أنهم كيتعيشوا في سلام نسبي إلا أنها كتحس أن هنالك توتر متواصل، فيعني كيخليوا فقط أن يعني المسلمين أنهم يدخلوا ويصلوا ولا أنهم يدخلوا ويزوروا، فكل واحد كيبقى في حيه. هون قدس غير ضفة، والقليل فين تشوف أن اليهودي يدخل حي المسلم أو المسلم يدخل حي اليهودي. وهذه فين كنتواجدوا حنايا فهي مدخل دمسكوس جيت ولا مدخل دمشق، فهذا هو المدخل الرئيسي ديال المدينه القديمه ديال القدس. فهنا كتدخل الحاره القديمه ديال القدس، في كاين اسواق وكاين المحلات وكل شيء، ومن بعد ملي كتزيد شويه كتدخل المسجد الاقصى. بالشرطه، فهنا كيحظيو يعني كاين بزاف في كل شيء، في اي موضع مشيتي يعني كل 3-4 مترو غتلقى واحد المكان ولا واحد الستاند اللي جالسين فيه الشرطه هنايا كيبيخيليو ولا كيحظيو كل شيء اللي كيوقع هنايا. وكما كتشوفوا الاسواق هنايا من داخل الجدار ديال المدينه القديمه، فهذا كتكون الاجواء يعني كاين مخابز، كاين محلات ديال الملابس، يعني كاي سوق يدخل له كاي سوق مغربي. احنا هنايا ولكن في سوق ديال داخل القدس القديم. وهنا معايا صديقي الفلسطيني بدك تقول شيء؟ بدك تقول شيء للمغرب؟ اهلا الناس المغرب. يلا اهلا الناس المغرب. اهلا الناس المغرب. قول لهم بحبكم كثير. بحبكم كثير. شو اسمك؟ عزمي. وفي هذه الجهه هذه كاين يعني 3 اسواق، كاين اسواق ديال المسلمين، اسواق ديال اليهود، واسواق ديال المسيح، فكلهم يعني متفرقين في حارات. فين هذه الجهه ديال المسلمين هي اللي قريبه للاقصى، الجهه ديال اليهود هي اللي قريبه لديك حائط البراق، والجهه ديال المسيحيين هي اللي قريبه للكنيسه القيامه. مغربي. اهلا وسهلا. اهلا حبيبي. كيف حالك؟ الحمد لله. الله يحييكم. شكرا.
شكرا. المغرب العربي كله. المغرب كله كل بلاد اسلاميه. شكرا. فكما شفت يعني ملي كيسمونا حنا مغاربه ولا كيعرفونا بلي حنا مغاربه كيكونوا واحد الترحيب كبير بزاف بزاف بزاف. فهذا الشيء يعني حنا المغاربه محبوبين هنا عند الفلسطينيين، وحتى حنا ايضا حنا كنحبوهم، وهذا واحد الشيء جميل. يعني حنا عندنا واحد السمعه جميله هنايا عندهم، وكيسمعونا حنا مغاربه ولا كنهضروا المغربيه كيوقفونا في الشارع يسلموا علينا يعرضونا يقولوا لنا اجيو نتغداو عندنا، نشرب لكم قهوه نشرب لكم اي حاجه. فهذا يعني فكتحس بواحد الحب يعني عندهم منهم لينا حنايا. واخا بعض الشعوب يعني كيبغيو انهم يعملوا مشاكل بيناتنا حنا كشعوب يعني كمغرب وفلسطين وهيك، فهم دائما يعني قالوا هما دائما كيبغيونا، وهما عندهم علاقات لا بحكومات لا والو، فهم كيبغيو الشعب. فانا وصلنا لواحد من مداخل ديال المسجد الاقصى، وكما كتشوفوا المسجد الاقصى كيتوجد فقط هناك في كاين شجره، فتما كيتوجد المسجد القبه الصخراء، وهذه الساحه هذه كلها المسجد الاقصى. وباش تدخل تما لازم دوز هذا الكونترول اللي كاين ديال الشرطه باش انك تقدر تدخل لداخل. وبعد المره اذا شكوا فيك ولا ما عرفوكش واش مسلم ولا لا، كيطلبوا لك الباسبور اولا يشوفوا اسمك، وثانيا كيطلبوا منك انك تقرا القران، اي سوره من القران الكريم. فانا ديك المره شكوا فيا وطلبوا مني انني نقرا الفاتحه باش انني نقدر ندخل المسجد الاقصى. فكما شفتوا هنا موقع الحدث، فهاد جوج ديال الناس فحاولوا انهم يدخلوا المسجد الاقصى، وملي شافهم بلي هما ماشي مسلمين قال لهم رجعوا. فهذه واحد الحاجه ما عرفتش واش يعني ماشي مزيانه ولا مزيانه، فيعني كيخليوا فقط ان يعني المسلمين انهم يدخلوا ويصليوا ولا انهم يدخلوا ويزوروا. فاحنا دابا عاد صلينا صلاة العصر هنا في المسجد الأقصى، وكاين واحد الإحساس يعني أنك تصلي هنايا في هذا المكان المقدس. ويعني يعني هو نفس الإحساس اللي حسيته المرة الأولى اللي صليت هنايا، كنت صليت الجمعة في هذا المسجد هذا. فما تقدرش أنك توصفه إلا أنك تجي هنايا، أنك تصلي في هذا المسجد هذا اللي كنا دائما كنحلموا به، وما كنش انك تفكر انك في يوم توصل حتى لهنايا. يكون عندك دائما ديك الاحساس انك تقدر توصل لاي بلد في العالم، الا هاد الجهه هذه صعب انك توصل. وملي كتجي هنايا وتدخل الساحه هذه كامله في كاين كل المساجد هنايا، فهو واحد الاحساس يعني ما تقدرش انك تصورو. فهنا فين دازوا الانبياء اللي كنتمنى لكل واحد يعني كيفكر لكل واحد كيتمنى انه يجي لهذه الارض هذه المقدسه انه يوصل لهنايا. فاحنا دابا كنتواجدوا في المسجد القبلي، واللي هو بعض الناس كيفكروا انه المسجد الاقصى. فالمسجد الاقصى هو كل الساحه يعني 144 الف متر. وهذا المسجد هذا فهو واحد من المساجد ديال اللي كاين في المسجد الاقصى. أول إشي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحية الإسلام لجميع الأمة العربية والإسلامية بكل مكان. وبسأل إخواني المغاربة، إحنا كان يجي عنا على الأقصى هنا في الميات جروبات من إخوتنا المغاربة، وصلهم مدة تقريبا حوالي سنة ونص قبل الكورونا بطلوا يجوا على المسجد الأقصى. إحنا بنطالب منهم الزيارات والتواجد، ودائما يتواجدوا في المسجد الأقصى، لأنه المسجد الأقصى بحاجة المغاربة، بحاجة كل مسلم قال لا إله إلا الله محمد رسول الله بكل العالم. كانت قبل الكورونا عدد المسلمين بكل أنحاء العالم من تركيا من جميع الدول كانوا يجوا بالمئات وبالألوفات. كان المسجد الأقصى هون مليان من إخوتنا الموجودين في الدول العربية بالمغرب وجميع الدول. وبنقول لكم أهلا وسهلا فيكم، هذا الأقصى أقصاكم، وزي ما قلنا بالأقصى إلكم بالأقصى، وأهلا وسهلا فيكم. ربنا سبحانه وتعالى يتقبل طاعاتنا وطاعاتكم ودعائنا ودعائكم بلم شمل المسلمين في ساحات الأقصى وبأرض فلسطين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فملي كتخرجوا لبرا فكتشوفوا المسجد القبلي هو داك الفوق، والمسجد الأقصى القديم هو المسجد اللي هو تحت الدرج، يعني خصك الدرج باش أنك تهبط له. وهذا هو المسجد القديم من الداخل.
فيعني كيجيب لك الذكريات ديال اول مره دخلت له، يعني كان اول مره كنصلي هنايا، وكان هذاك يوم الجمعه، وكنت جاي يعني كنجري باش انني غير نوصل. فملي دخلت هنايا بحال حسيت انني رجعت لهذه عامين ونص للوراء، وحسيت بديك يعني ديك الاحساس اللي حسيت به النهار الاول اللي دخلت هنايا. ودابا غادي نمشيو نشوفوا المسجد المرواني. كيسميوه المسجد المرواني لانه كان اسطبل للخيول، وعبد الملك ابن المرواني هو اللي صممه وهو اللي عدلوه وهو اللي رجعوه مسجد. فهذاك الشيء هنايا في وسط المسجد الاقصى، هذا المسجد هذا كيسميوه المسجد المرواني. وهذا اللي كتشوفوا مورايا هنايا فهو مسجد قبة الصخرة، هو واحد من العلامات ديال المسجد الأقصى، ولا واحد من أشهر المساجد ديال الأقصى، اللي فيه الداخل فيه الحجر اللي طلع منها الرسول صلى الله عليه وسلم في الإسراء والمعراج. ملي كنقولوا مسجد الأقصى ولا كنهضروا على المسجد الأقصى فدائما كيجي لبالنا هذا المسجد هذا، وبعض الناس كانوا كيظنوا، انا واحد منهم كنا كنظن بان المسجد الاقصى هو هذا، فهذا ماشي هو المسجد الاقصى. في المسجد الاقصى كل هذه الساحه الكبيره اللي فيها تقريبا 144 الف متر. انت جاي من الخليل؟ انا جاي من الخليل عشان نصلي في المسجد الاقصى، وتعرفنا على اخونا وحبيبنا انور من المغرب، وكل تحياتنا لاهل المغرب. شكرا. طب انك تيجي يعني من الخليل على المسجد الاقصى ولا على القدس صعب؟ صعب الا بتصريح يا ابن عمي. كم بياخذ منك تصريح؟ يعني؟ تصريح هذا مجانا بسووه على صفحه المنسق او عن طريق الرباط. طب انتوا يعني في نفس البلد لازم تصريح؟ هون قدس غير ضفه مقسومه. وكل التحيات لانور حبيب الشعب. ولما نرجع هون بشده يعني مش هينه. وانا بحب اقول لكم يعني وكيف بتحس لما تيجي على القدس تصلي؟ والله اسمع علي ضمان راحه نفسيه. والله انا هيك قلت يعني قلت تروح على الاقصى يمكن بكيف خلاص، احلى رحله بلاقيها والله. بنبسط، نضل هون بنلف حوالين، نتعرف تحت، ننزل تحت، ننزل على شو اسمه هو هذاك صلاه على المروان نزلنا بنلف. بس هذا المغرب كم مرة بتيجي؟ مرحبا بذكر الله. الله شوف كم مرة بتيجي على الأقصى؟ يعني كم مرة بالسنة ولا كم مرة بالشهر؟ كل سنة مرتين ثلاثة بيجينا كل سنة. بس يعني انتوا قريبين لازم تيجي يعني أكثر. أكثر شيء في رمضان. في رمضان بيطلعوا لنا تصاريح. في تسهيلات في رمضان. في رمضان في تسهيلات. في تسهيلات. زي هذه الأيام، صعب هذه الأيام. يعني إذا بدنا نشتري تصريح شرية، تصريح عمل شرية، بصير كل يوم يعني بنقدر ندخل على إسرائيل. اوكي. 6 أشهر بيطلع لنا أو 3 بس أشهر. ندفع عليه مصاري. رح ندفع عليه 2500 شيكل كل شهر. كل يوم 100 شيكل. خلص انا رح اجي عندكم للخليل. يا ميت اهلا وسهلا والله بتشرفنا. خلاص. كيف بتدخل راس الجرة رن علي تلفون. اوكي خلاص. احلام. وهذا هو مسجد قبة الصخرة، واحد من أعظم المساجد اللي زرتهم في حياتي. وهذه هي الصخرة اللي يقولوا أن الرسول صلى الله عليه وسلم طلع منها للسماء. وهذه هي الصخرة من تحت، فكما كتشوفوا فهو مكان صغير يعني بحال شي مغارة، وبزاف الناس كيقولوا بلي أنها يعني في الهواء ولا أنها يعني طايرة في الهواء، فداك الشيء كله يعني خرافات. فهي يعني كمغارة صغيرة هنا تحت مسجد قبة الصخرة، يعني كتهبط لها من تحت، ويعني هذا هو كله، يعني ما كاينش واحد الحاجة اللي هي يعني طايرة في السماء ولا طايرة في الهواء، فهي فقط يعني بحال أي مغارة يعني قديمة واللي بناو حولها المسجد قبة الصخرة. وهذه الصخرة اللي كتشوفوها هنايا فهي جزء صغير من الصخرة اللي كيقولوا أن الرسول صلى الله عليه وسلم طلع للسماء منها، فخلوا هذه الجهة هذه باينة يعني كذكرى، ولا أنها بس ذكرنا بأن هناك كاين صخرة، ولكن الصخرة ماشي كاين غير هذا اللي كنشوفه هنايا واللي كتبان هنايا، هي ممتدة لحد الدرج اللي كنطلعوا منه باش نجيو للمسجد قبة الصخرة. ومواحد المكان من هذه الصخرة هذه طلع الرسول صلى الله عليه وسلم إلى السماء، لكن ما معروفش الموضع اكزاكتلي، ولا ما معروفش المكان اللي طلع منه، يعني ما معروفش أي جهة ولا أي مكان طلع منه الرسول صلى الله عليه وسلم إلى السماء. وكيقولوا بأن طول هذه الصخرة هذه كان 4 متر، ولكن كانوا الناس كيجيو يسرقوا منها ويبيعوها، يبيعوا الجرام كجرام ذهب. اللي عمل هذه اللوحة هذا هو عثمان بن صلاح الدين الأيوبي، هو اللي عمل هذه اللوحة هذا. واللوحة هذا العمر ديالو ولا يعني محطوط هنايا من 800 سنة. فعلى ذلك الشيء هما يعني غطوا هذه الجهه هذه باش واحد ما يقدر انه يدخل يسرق هذا الحجر هذا ولا يقطع منها ويروحوا يبيعوها في شي مواضع اخرى.
وفي هذا المكان هذا كيتواجدوا شعيرات الرسول صلى الله عليه وسلم اللي جابوهم خصيصا من تركيا، وكيقولوا بلي انهم كيبقاو هنايا مسدودين، كيبقاو هنايا مخبعين، وكيتجبدوا فقط يوم واحد اللي هو يوم القدر. واذا جيتي هنايا وخشيتي يدك في هذا المكان هذا فغادي تخرج بواحد رائحه جميله، واحد رائحه عطر. أنا أصلي مغربي من المغرب، اوكي، وعائلتي المغربي، وأسكن في زاوية المغاربة بالقرب من باب المغاربة. طبعا زاوية المغاربة هي ما تبقى من الحي المغربي بأكمله بعد حرب 67. في 67 أخذوا الحي المغربي، والآن هم يعني محتلين أو مخذين حائط البراق، واللي الآن يسمونه حائط المبقى أو حائط الغربي، شيء كهذا. فتبقى زاوية صغيرة واسمها زاوية المغاربة أنا أسكن فيها، وطبعا فيها ممكن 12 عائلة أصلهم من المغرب العربي بجزائر، تونس، موريتانيا، من المغرب العربي كله يعني. اوكي. فالحمد لله رب العالمين عندنا كمان في زاوية المغاربة مسجد المغاربة، مسجد زاوية المغاربة، وفي قبر أو أبو مدين الغوث اللي أجى مع صلاح الدين الأيوبي لتنظيف القدس وتحريرها من الصليبيين. قطعت يده في أثناء الحرب، وقبر يده في مسجد زاوية المغاربة في القرب من بيتنا. الحمد لله رب العالمين. اوكي. طب كيف العيشة هون يعني؟ الحمد لله رب العالمين، أحلى عيشة والله. في مشاكل يعني بين اليهود هم طبعا يعني هم محتلين، يحاولون أن يقوموا بمضايقتنا، و يعني يمكن انهم يقوموا بيحاولوا بانه يبعدونا بطرق مستفزة، يستفزونا ليطلعونا بس، لكن الحمد لله رب العالمين نحن سوف نبقى هنا وحتى يعني أن نستشهد أو نموت على هذه الأرض. الحمد لله رب العالمين، لا نتخلى عن هذه الأرض أبدا. ودابا حنا كنتواجدوا في حائط الورق. هذا الحائط هذا اللي هو مقدس في الديانه اليهوديه، وباش تدخل له خصك لازم انك تلبس هذا الطربوش هذا. وهذا الحائط هذا كيجيو يعبدوا فيه يعني بزاف ديال الناس، كيجيو كيكتبوا فيه، كيكتبوا الاوراق ديالهم ديال يعني كيبغيو يتمناوها، فكيكتبوها الورقه وكيلصقوها بين هذوك الشقق اللي كاين في الحائط. فوراء هذا الحائط هذا كيتواجد المسجد الاقصى اللي في المعتقدات اليهوديه، كيتواجد تحت منه الهيكل ديال سيدنا سليمان. فعلى هذاك الشيء كاين بزاف المشاكل هنايا في هذا الحيط هذا ولا في القدس. وهاد الحومه هذه ولا هاد الحي هذا فهو معروف قبل كان هو ديال المغاربه، ولا هنا كانوا عايشين المغاربه بزاف. فملي كتبوا ديك الورقه ديال المتميز ديالهم كيجيبوها حتى لهنايا وكيخشيوها هنا لداخل. فيمكن لك انك تخشيها هنايا كما كتشوفوا هنايا. كاين هاد الورقه هذه كانت في الارض وهنا مكتوبه يعني هذه كنظن انها الروسيه ولا ما بعرف اي لغه هذه. هنايا I pray for God. فأنا كنتمنى له أنها تنجح في المسيرة ديالها وفق لا كنظن أنها في القراية ولا في الدراسة ولا في العمل ديالها. So this is called tefillin. Tefillin. Yeah, Okay. in Jewish men we put this on every single day. It's a way to pray and connect to God. Because every morning you have to connect to God. Of course. The thing about men is we forget easy. So you have to remind yourself every day. It's a way to remind yourself. And we put it on the head, that our head should be in charge of our emotions. We put it on the hand by the heart. Our heart should be for God. And we put it on the hand. Our hand should be a giving hand, a loving hand. Can you explain to me what do you have on your These are called tzitzis. titish? What they do is God commanded the Jewish people to wear these. Like all commandments, they're there to help us get closer to God. God is perfectly good. So he said, how do we become like him? You got to be like me. You got to be good. Okay. So when you're during the day, Yeah. you might get distracted. You might get pulled to do things which are very harmful for your growth. Okay. You might steal, you might do certain sins. And so what these are is ways for us to remind ourselves that God is there, he loves us, and all he wants is for us to come closer to him, to feel his goodness. Now, he knows that we're humans. Sometimes we do things that aren't very good for us. So the point was that I walk, and when I'm looking everywhere, I can hold on to them.
I never forget that God loves me and I'm here to come closer to Him. Okay. And you said that back of days it was blue, not white. So, back in the day, they used to have a few blue strings. Yeah. Some people have it still now, and what it does is you would see the blue. This would remind you of the ocean. Then it will remind you of the sky. Okay. And they say that blue is the color of God's throne of glory. Okay. In heaven. We don't know what that means, it's a figure of speech. And when you see the blue, it will remind you of God, of Hashem, and His goodness. And you wouldn't want to do anything to harm you. You would remember that God is my Father, He's the King, and He loves me. And I'm not going to do whatever I'm about to do. I'm not going to do it, and you walk away, and you save yourself from doing very harmful things to yourself. Why do you have it here? The biggest things that can get somebody very far away from God is sexual immorality. Okay. So when it's a very big pull, it's a very big thing that we're very attracted to, but it's very bad to do it immorally for our growth. To do it morally means to do it with a wife, to do it for this purpose of having children. Whenever you do things sexually and they're not for the right reason, it's very harmful to your soul. And so they're over here, so when you're about to do something not kosher, okay, it's to remind you that God is there. God is there and He's everywhere and He loves you. وحنا دابا ملي حنا دابا كنتواجدوا في الحاره المسيحيه، جينا الاهم واكبر ويعني واحد من اقدم الكنائس اللي موجوده هنايا اللي هي كنيسه القيامه. وهنا هو المدخل لكنيسه القيامه، ودابا غادي ندخلوا باش نشوفوا كيفاش عامله. فملي كتدخل لكنيسه القيامه اول حاجه كيلقاك هو هذا الحجر هذا هنايا، الحجر المقدس هنايا. فبزاف الناس ملي كيجيو كيدخلوا اول حاجه كيعملوه هما انهم كيركعوا لهذا الحجر هذا. فهذا الحجر كيقولوا عليه هو انه من بعد ما صلبوا سيدنا عيسى عليه السلام، من بعد 3 ايام هنا فين جابوه باش غسلوه وحيدوا له داك الدم كامل باش من بعد داوه للقبر ديالو اللي غادي نشوفوه من بعد. وهنايا ملي كنطلعوا الدرج فاول حاجه كنلقاوها هو المكان اللي تصلب فيه سيدنا عيسى. فحسب معتقدات المسيحيه فسيدنا عيسى كان مصلب في هذه الجهه هذه وخلاوه مصلب تما 3 ايام حتى مات. فكما كتعرفوا ان هذه الكنيسه هذه فهي فيها مختلف طوائف المسيحيه، فكاين الكاثوليكيه، كاين الارمينيه، كاين اليونانيه. فكما كتشوفوا هنا في الارض فكاين زلجات بالوان مختلفه، فوحده منهم كتنتمي لواحد الطائفه كاثوليكيه ارثوذكسه والثانيه كتنتمي الى الكاثوليكيه. وإذا تمشينا من المكان اللي غسلوا فيه سيدنا عيسى عليه السلام وحيدوا له ديك الدماء ديال التصليب فغادي نلقاو في هذه الجهه هذه القبر اللي كيقولوا ان سيدنا عيسى عليه السلام مدفون فيه، وكيقولوا انه بعد 3 ايام من هذا القبر هذا طلع لعند الله. وهاد الناس هاي كيعملوا الكيوله كيعملوا الفيله باش انهم غادي يدخلوا ويشوفوا قبر سيدنا عيسى عليه السلام. واحد المعلومه اللي ثارت الانتباه ديالي هو انه قالوا لك ان المفاتيح ديال هذه الكنيسه هذه فهي في يد المسلمين، فالمسلمين هما اللي كيجيو يفتحوها في الصباح وكيجيو يسدوها في العشيه. فهذه واحد المعلومه اللي ما كانتش في راسي، وباش تشوفوا ان يعني الديانات اللي متعايشين هنايا وان كاين واحد التعايش بين الديانات هنايا يعني رائع جدا. وهذه الارض في هذه الارض هذه المقدسه، فهذه واحد الحاجه يعني جميله جدا ان يعني واحد اللي من دين مختلفه هو اللي كيجي يفتح واحد المعبد ولا واحد المكان مقدس ديال واحد الديانه اخرى.